ما يمكنش، والله ما يمكنش. شوفوا شحال الساعة، 12:31 وجيت كنصور هذا الفيديو mais ما جانيش النعاس، حتى مشيت نعس وفقت نصور هذا الفيديو. علاش؟ المهم السلام عليكم، وصل فيديو ديالي كيف العادة، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى j'espère ان هذا الفيديو يتبارطاجا ال maximum، تلايكو ال maximum، parce que الميركاتو غنهضروا على بزاف ديال الحوايج. الوداد فاوض واحد اللاعب يعني بدون المساواة، وجابوا لاعب من جمعية سلا je pense كيلعبوا في deuxième série ولا هكا، معرفتش واش بهاد المساواة الوداد غتنافس، وبهاد المساواة غنمشيو بعيد في Champions League، في كأس السوبر، في البطولة، في كأس العرش. الوداد غادا لواحد ال côté اللي صعيب صعيب، وغنسبيوها في الاخر في المدرب. نقول لكم واحد الحاجة، حمد الله طالب الاتحاد فسخ العقد. علاش؟ حنا ما عندناش حق كفريق الوداد البيضاوي نفاوضوا حمد الله، نبركو مع sur table. عندنا projet سي حمد الله وبغيناك تلعب في الوداد pendant des 6 mois ولا عام، بغيناك، عندنا واحد projet ديال عام بغيناك. ما عندناش حق نفاوضوا بن شرقي اللي كان في الوداد، اللي البورسعيدي كتفاوض بن شرقي، ما عندناش الحق كنحقروا روسنا. ملي كنقولوا لكم البلايلي كتقولي لي حنا الوداد كنحقروا روسنا، parce que حنا ديما كنحقروا روسنا. علاش حنا كنحقروا روسنا؟ علاش بنادم كيحقر en général كيحقر راسو؟ mais اي واحد كتقول بيب غوارديولا وليد الركراكي، non حتى وليد جابو الغوارديولا، mais غير l'entourage اللي عاش فيه هذا ماشي هو اللي هذا. اوروبا احسن منا. علاش حنا ديما كنحضروا من المستوى ديالنا؟ الاهلي الا جيتو تشوفوها ديما كتقارع الكبار، ديما كتحسب راسها من الكبار، parce que مشات مع الكبار. علاش حنا ما نفوضوش حمد الله؟ علاش حنا ما نفوضوش بن شرقي؟ علاش حنا ما نفوضوش البليلي؟ علاش حنا ما نجيبوش لعابه كبار باش ننافسوا على بطولات كبار؟ مادام انت كتجيب لعابه صغار غتنافس في بطولات صغار وما غدير حتى شي حاجة، غتبقى غير كتمشي كتعيش بالتاريخ، كتعيش بداك العام ديال 2017 و 2021، كتعيش على الوحي، ما كتعيش المستقبل. donc سعيد الناصري مع كل احترامي وداك الشيء ديال التطبال ما بقاش. الحدود الساعة ما كاينش انتدابات، الحدود الساعة ما كاينش مهاجم بقيمة الوداد باش انا نمشي نجيب لعاب ب 80 مليون من جمعية سلا. ما شوف ما نبقاش نحترم انا اللعاب. تا خويا تلاقي لك تلعب في شي فرقه كتنافس على البقاء، كتنافس على كذا، بيان ومرحبا بك. mais انا واحد لعاب غتجيبو ليا ما كنعرفش حتى سميتو، الخنوس ماركي مع 22 buts في deuxième série وجا الوداد وما خداش الفرصة. حميد احداد كان numéro 1 في جديدة وجا الرجاء ومشى للزمالك وما نعرف شنو دار وجا الوداد وما عطاهش. سامبو ولعب في البطولة وسجل شي 14 هدف وجا هاد العام ما قدرش يسجل حتى بيت. يمكنش، ما يمكنش انا ما ناخذش العبرة من هادو، ما يمكنش، ما يمكنش من انني نبقى كنجيب خردات، ما يمكنش انني نبقى كندير الترميم بحال شي طريق عندي فيها الحفاري وكل مرة كنزيد نزفت شوية وما باغيش نعاودها كاملة. ما يمكنش كضرني واحد الدرس اليوم غدا خصني نحيدها، خصني نحيدها من الجدر ماشي نبقى كنعمر فيها وكذا وكذا. donc هادشي اللي واقع للوداد. ملي كنقولوا كنطالبوا بمهاجمين وكنطالبوا بمدافع وكنطالبوا بوسط ميدان وكنطالبوا بصانع العاب وكنطالبوا بانتدابات في المستوى، الجمهور لا انت مسطي، انت كتكذب علينا في العناوين، انت كدير لينا. شوف اخويا، الا كنت كنكتب في واحد ال miniature تاع ميركاتو عالمي، من حقي نحلم، من حقك انت تحلم، من حقنا نحلمو، من حقنا اننا نحققوا الاهداف ديالنا. راك انت كتنوض في الصباح وكتوكل على الله باش تجيب طرف الخبز لوليداتك، ياك؟ هذه هي اهم حاجة. انت كتصلي كتقرب من الله، هادشي كامل حنا كنديرو. mais عندنا واحد العشق ديالنا لواحد النادي، من حقنا اننا كنساندو، من حقنا اننا كنهضروا عليه، من حقنا. نعم كيما حنا عندنا حقنا نطلبوا بالصحة، نطلبوا بالتعليم، نطالبوا بهادي، نطالبوا بهادشي، حتى هو عنده موالي. donc النهار كريت هادشي انا راه كريتها pour ça، pour الواك على المنتخب. وكون كنت باغي انا هادشي نمشي ندير روجيني اليومي ونصور مع هادي وهادي ونمشي بيس عندي la chaîne فعلا ونضرب الاسنس. mais non، انا كنت ناعس ما على باليش وفقت وقلت غادي ندير فيديو ونخوي قلبي. على العائلة الوداديه. الا بان لكم هادشي اللي انا قلت ما صحيحش، quitter اخويا la page، حيد، دير désabonner، ما دير ليا like، ما دير ليا commentaire، ما دير ليا والو، عطيني ابتسام. غنشوف قلة التفاعل هكا غنقلبها روتيني يومي، ما عندي ما ندير بشي صداع. mais انا كندير داكشي اللي من قلبي من الداخل، ما كنجامل حتى شي واحد. الوداد بهذا المستوى راه شوف، راه حنا on a préparé، on a كدا، on a réagi، on a، mais à la fin راه كتشوف الاهلي والميركاتو ديالها. راه انت الاهلي اللي دات لك عصبه، وانت déjà ديتي الاهلي عصبه، ياك؟ الاهلي اللي كتقارع الوداد، كتقارع الترجي، وكتقارع هاد الفرق، دايرة bon mercato من دوك top du top اللي كانوا في الفراقي داهم امام عاشور، لاعب ديال الجيش، لعابه من l'Afrique، top du top كتجيبهم، ياك؟ العام الجاي غتشوف اهلي بعبع على افريقيا ولا شنو كيقولوا لها. باش غتشوف الوداد؟ باش بجبران؟ باش؟ عطيوني بعطية الله اللي باقي ما جددش. باش بالعملود؟ OK، عندنا ربعة لعابة ولا خمسة اللي كانوا عندهم خبرة وهكا. عندنا مهاجم، واش بصامبو اللي man to man مع الجول وكيزقلها؟ باش الكعبي اللي كنا نقولوا يجيبوه ولد البلاد ما غيتحسبش لينا، فهمتي؟ الا جبتي الكعبي تقدر تجيب مهاجم اخر من l'Afrique حيت ولد البلاد، ولد البطوله، سينات مع اولمبياكوس. شكون؟ يلا عطيوني شي مهاجم. غتبقاو كتشوفوا غير في الخردات، قسما بالله. جابوا ديال جمعيات سهله، مع كل احتراماتي لهاد اللعابه، mais انا راه في الوداد، الوداد كبر من كل شيء. تقول لي بنزيما غيجي الوداد، راه الوداد كبر من بنزيما، الله يرحم الوالدين. تقول لي شي شكون واحد اللعاب راه لعب في اسرائيل ولعب في تنزانيا، ما كاين شيء، ما كاين شيء، والله شي حاجة ما كاينه. الوداد غتعاني من الهجوم هذا العام، والوداد تعاني من الهجوم. الوداد عندها عقم هجومي، الوداد عندها عقم في وسط الميدان، milieu de terrain، صانع العاب ما كاينش في الوداد، ما كاينش. الوداد يخصها مدافع، ما عندهاش مدافع. فرحان راكم شفتوا الاداء ديال فرحان، زولا ولا غرينتا خاصو اللي يعاونو. ابو الفتح بزاف ديال الحوايج، يقدر يكون ابو الفتح زولا، mais فرحان راه مديكالي شويه، خاصو شي مدافع اللي خبراتور كيف ما كان رابح الا عقلتو عليه، كانت ثقاله ورزانه وكيفاش كيغياجي الكره ويدور بها ويخرجها، كيفاش كيتدخل. donc هادشي اللي خاص الوداد. اللهم اني قد بلغت. دبروا روسكم، بارطاجيو ما تبارطاجيوش هاد الفيديو، رجعوا لي من شهرين ولا 3 شهور، عاودوا جاوبوني فيه. ديما ديما وداد، ولا عزاء للحاقدين، والوداد فوق من كل شيء. قطع.